اللهم ارحم على حال فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كشمير. اللهم انصر المسلمين في برما. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد